أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام عبر قناتنا عبد الواجد يوتيوب لأحوال الطقس. إذن متابعينا الكرام عدنا إليكم من جديد، ونشكر جميع المتابعين الذين يرسلون القناة عبر تعليقاتهم، فشكرا لكم متابعينا الكرام. إذن في هذا الفيديو متابعينا الكرام سنتناول أهم ما سيميز طقس الجزائر ليوم الثلاثاء 25 من شهر أوت 2020. البداية سنتعرف على المناطق والولايات المعنية بتساقط الأمطار، حيث منطقة الصاورة ولاية بشار ستشهد بعض الزخات المطرية وبعض الرعود المنعزلة خلال الفترة المسائية ليوم الثلاثاء. أمطار أيضا غزيرة معتبرة على أقصى جنوب الجزائر، جنوب ولاية مراس ناحية مناطق عين قزام وبرج باجي مختار. كل هذه المناطق الحدودية مع دولة مالي ستشهد أمطار ستكون غزيرة، خاصة في الفترة الليلية ما ينتج عنها بعض السيول. أيضا متابعينا الكرام درجات الحرارة التي ستميز المناطق الجزائرية اليوم الثلاثاء، حيث ستبقى الأجواء تقريبا منعشة على المناطق الساحلية الشرقية والداخلية إلى غاية مناطق الأوراس والهضاب العليا الوسطى. أيضا السواحل الغربية والوسطى ستكون أجواء تقريبا منعشة مقارنة بالأيام السابقة. درجة الحرارة ستبقى مرتفعة على مناطق شمال الصحراء والواحات والمناطق وسط الصحراء والمناطق الجنوبية الغربية، في حين مرتفعات الهجار والتصري ستكون أيضا الأجواء منعشة. أيضا أهم ما يميز طقس الجزائر يوم الثلاثاء كما قلنا وهو نشاط للرياح. إذن الرياح ستكون على المناطق الجنوبية، خاصة المناطق الجنوبية الشرقية إلى غاية وسط الصحراء والمناطق الجنوبية الغربية. إذن ولاية ورقلة حسي مسعود بالإضافة إلى عين صالح وأيضا ولاية أدرار، مناطق أيضا ولاية تندوف ومنطقة عبادلة، كلها مناطق ستشهد رياح قوية قد تصل إلى 40 إلى 45 كيلومتر في الساعة، ما يؤدي إلى تطاير للرمال. أيضا بعض الرياح ستهب على السواحل الوسطى باتجاه السواحل الشرقية وأيضا السواحل الغربية، وعليه سيكون البحر مضطرب على كل شواطئ الوسطى الجزائر العاصمة تيبازا وبومرداس، تزوز إلى غاية بجاية باتجاه المناطق الشرقية ولاية جيجي السكيكدا ومناطق ولاية عنابة، في حين شواطئ باتجاه المناطق الغربية ولاية شلف وولاية مستغانم إلى غاية مناطق ولاية وهران سيكون البحر قليل الاضطراب. إذن متابعينا الكرام نلقاكم لاحقا في نشريات جوية خاصة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.